بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في الجزء الثاني من درس لي برانسيب ستراتيغرافيك et la subdivision du temps géologique. إذا مرحبا بكم في الجزء الثاني من درس مبادئ الاستراتيغرافية وتقسيم الزمن الجيولوجي. إذا في هذا الجزء غنتعرفوا على أولا définition d'un fossile، تعريف المستحدثات. شنو هما les fossiles stratigraphiques. Donc c'est quoi les fossiles stratigraphiques? C'est quoi les fossiles d'Ophatie? Donc on va étudier les caractéristiques de chaque type de fossile. Et enfin, on va étudier un principe qui s'appelle principe d'identité paléontologique. Donc, à la barakatillah, un fossile est le reste d'animal ou d'un végétal, généralement minéralisé. Donc هو بقايا ديال حيوان أو نبات غالبا تيكون مينيراليزي، يعني كيتحول إلى يعني معدن، بمعنى صخرة يعني متحجرة، أو بيان سون سامبل مولاج، أو فقط يعني داك الجزء الصلب منه كيتحول إلى يعني يعني يتصخر وكيعطينا داك الشكل ديال الجسم ديالو كيف ما كان يعني في السابق. conservé dans une roche sédimentaire، يعني تم الاحتفاظ به داخل صخور رسوبية. Donc, chaque fossile se caractérise par des critères morphologiques spécifiques qui permettent de le reconnaître. Donc, كل مستحاث يتميز ب يعني خصائص مورفولوجية خاصة به كتمكننا من أن نتعرفوا عليه. Donc on distingue deux types de fossiles selon leur intérêt. Donc غادي نميزوا بين جوج الأنواع ديال المستحدثات على حسب الأهمية ديالها. إذا بالنسبة لفوسيل ستراتيغرافيك أو المستحدثات الاستراتيغرافية utilisés pour la datation des couches. دونك هاد لي فوسيل ستراتيغرافيك او المستحدثات الاستراتيغرافيه الدور ديالها هي تاريخ الطبقات الرسوبيه. اما بالنسبه لي فوسيل دوفاسيي utilisés pour déterminer les conditions paléoécologiques. اذا الدور ديالها هو يعني التعرف على الظروف، يعني الوسط الايكولوجي، الوسط عيش تلك الكائنات يعني في قديم الزمان كيف كانت، او كيف كان الوسط العيش هذه الكائنات هذه ملايين السنين. دونك كي كاركتيريز لو ميليو دو سيديمونطاسيون. دونك غادي نبداو بلي فوسيل ستراتيغرافيك او المستحدثات الاستراتيغرافيه. علاش هي مهمه لتاريخ الصخور الرسوبيه؟ ان هذه كلمه التاريخ هي علاش كنبحثوا حنايا في الدرس ديال الاستراتيغرافيه. دونك بالتالي الا كنا غادي نبحثوا على التاريخ ديال اون كوش، نورمالمون ما غاديش تستعملوا لي فوسيل دوفاسيي، مي غادي نبحثوا على لي فوسيل ستراتيغرافيك، سو سكون ابل لي بون فوسيل ستراتيغرافيك. دونك علاش؟ لان عندهم مميزات خاصه. نتعرفوا على هذه المميزات: ان غروند اكستنسيون جيوغرافيك، توزيع جغرافي واسع، une forte abondance, évolution rapide. دونك تواجد كثير جد متواجدة وتطور سريع في الزمن. une étendue verticale limitée, courte durée de vie. دونك تطور زمني يعني قصير. دونك مدة العيش ديال هاد الكائنات فهي مدة قصيرة. مثال اللي كنخدموا به ديما في التاريخ ديال الصخور الرسوبيه، اهم هاد الامثله سو سكون ابل لي زامونيت. هما هادو اللي كتشوفوا في الصوره، هما هادو لي زامونيت. دونك سو سون دي موليسك، يعني هي يعني تابعه للصنف ديال الحلزونيات، اباري او ديبي دو لير سيكوندير. دونك هاد النوع ديال المستحدثات الاستراتيغرافيه سكون ابل لي زامونيت هي مهمه لتاريخ لير سكوندير. وفيما كنشوف هاد لي زامونيت غادي نقول مباشره بلي انها disparu à la fin de cette terre. يعني هاديك المستحدثه ظهرت واختفت في نفس هاد لير هذا سكوندير، يعني في العصر الثاني. connu par une grande expansion géographique abondante et à évolution rapide. Donc de bons fossiles stratigraphiques pour la datation de l'ère secondaire le mésozoïque. Donc غادي لي زامونيت مهمة جدا لتاريخ لير سكوندير. علاش؟ لأنها طورت في هاد لير هذا واختفت في النهاية ديالو،
Donc c'est un bon fossile stratigraphique. إذا هي مستحاثات استراتيغرافية جيدة لتأريخ لو ميزوزويك. نوع آخر من المستحاثات الاستراتيغرافية الجيدة سكون أبل لي تريلوبيت أو ثلاثية الفصوص. علاش كتسمى ثلاثية الفصوص؟ لأنها كتكون من ثلاثة الفصوص، الفصل الأول والفصل الثاني والفصل الثالث، وكتسمى تريلوب يعني ثلاثية الفصوص. Aussi connus par les mêmes caractéristiques peuvent être utilisés pour la datation des paléozoïques. Donc هاد التريلوبيت كنستعملوها لتأريخ الزمن الأول ce qu'on appelle l'ère primaire car ils sont apparus au Cambrien et disparus à la fin du Permien. الآن غادي نمشيو نتعرفوا على مميزات لي فوسيل دو فاسيي. دونك مميزات لي فوسيل دو فاسيي و ان بون فوسيل دو فاسيي une large expansion temporelle يعني تطور في الزمن جد طويل، يعني تواجدها على الزمن الجيولوجي طويل جدا عكس فوسيل stratigraphique. Une distribution géologique très étroite est liée aux conditions écologiques، توزيع جغرافي جد ضيق وخصوصا أنه يعني مرتبط بالظروف الإيكولوجية. Une évolution très lente، تطور جد بطيء. من بين هاد الأنواع ديال لي فوسيل دو فاسيي هادي اللي كتشوفوا في الصورة سكون أبل لي نوتيل. هادي راه هي صورة حية وهادي صورة يعني لي نوتيل متحجرة يعني دي فوسيل. دونك كتبين بأن هاد لي نوتيل مازال عايشة إلى الآن. Donc c'est un bon fossile de facier car il a une longue extension verticale du Carbonifère jusqu'à l'actuel. Donc هو بدا من الكربونيفير إلى وقتنا الحالي، يعني باقي متواجد. Évolution très lente et occupe des milieux marins à profondeur qui peuvent atteindre 600 à 800 mètres. Donc هاد الفوسيل هذا أو هاد الكائن هذا هو لونتيل سي ان بون فوسيل دو فاسيي. دونك ملي كنشوف هاد الفوسيل هذا في ان سترات في اون سترات، دونك اشنو غادي نقول بلي سي لي كونديسيون ايكولوجيك في هذا الوسط انها كتميز ب يعني ان بروفوندور واحد العمق ديال الماء بين 600 حتى ل 800 متر. نوع اخر من لي فوسيل دو فاسيي سكون ابل لي ريسيف كوراليان أو الحيز المرجاني qui ont des exigences écologiques très strictes et constituent d'excellentes archives du climat et du milieu marin. Donc هذا صورة les récifs coralliens minéralisés وهذا صورة حالية les récifs coralliens. donc راكم تعرفوا بلي les récifs coralliens يعني يعني كتواجد في واحد المناخ اللي هو جد متميز، حيث ان المنطقه اللي كيكون فيها لي ريسيف كوراليين كتميز بمياه يعني قليله، مياه يعني دافئه مداريه، ثم يعني مياه اللي هي هادئه يعني ما كتعرفش امواج اللي هي كبيره. دونك كل هاد الظروف تواجد هاد الريسيف كتمكننا باننا نعرفوا سكون ابل لي كونديسيون باليو ايكولوجيك ديال لو ميليو ايتوديي. هذا غيمكننا باش اننا نخدموا بواحد لو برينسيپ اللي غنستعملوا فيه هاد لي فوسيل سكون ابل برينسيپ ديدونتيتي باليونتولوجيك. بالنسبه لاستعمال هاد لو برينسيپ ما كيمكنش نستعملوه اون يوتيليزون ان فوسيل دو فاسيي، مي كنستعملوه فقط بتواجد فقط لي فوسيل ستراتيغرافيك. دونك شنو الدور ديال هاد لو برينسيپ؟ هو il permet de corréler entre deux strates très éloignées. دونك يمكننا اننا نعرفوا لاج ديال دو كوش واخا كيكونوا بعاد بكيلومترات طويله من اننا نعرفوا التاريخ ديالهم، بحيث ان لا كوش اللي كتحتوي على نفس الفوسيل ستراتيغرافيك فلها نفس العمر، رغم انه يعني كيكون انها عندي اختلاف في لو فاسيي داكور يعني في المكونات الصخريه، واخا انها بعيده يعني عن بعضها البعض بكيلومترات طويله. دونك اشنو تيقول لي هذا لو برينسيپ؟ deux couches contenant les mêmes fossiles stratigraphiques
ont le même âge. دونك جوج ديال الطبقات الصخرية تحتويان على نفس المستحاثات الاستراتيغرافية فلها نفس العمر. غادي نقترح عليكم بعض التمارين وبعض الأسئلة باش نزيدو نفهمو كيفاش غنخدمو بهذا لو برينسيپ هذا. دونك عندي هنايا دو كولون ستراتيغرافيك داكور très éloigné presque 10 000 km. أولا السؤال établir la corrélation chronologique entre les couches de la zone A et les couches de la zone هاد la zone هادي ولا B. Justifiez votre réponse. Donc qu'est-ce qu'on va dire? Donc les zones ou les strates qui contiennent les mêmes fossiles stratigraphiques ont le même âge selon le principe d'identité paléontologique. Donc اشنو غادي نقولو هنايا pour corréler la couche B de la zone A et la couche H de la zone B contenant le même fossile stratigraphique. هما فيهم نفس le fossile stratigraphique, donc ils ont le même âge selon le principe d'identité paléontologique. إذا لهم نفس العمر بالاعتماد على مبدأ تماثل الاستحاثي أو تماثل الاستحاثي. نفس الشيء بالنسبة لكوش D مع K هي et G avec M. Même chose. Deuxième question. Déduire l'importance de ce principe. إذا شنو هي أهمية استعمال هذا المبدأ. Donc كما قلت لكم tout à l'heure, le principe d'identité paléontologique permet de corréler des séries sédimentaires très éloignées. Donc الهدف منه هو أننا كنقدروا نديرو corrélation chronologique entre deux couches qui sont très éloignées يعني بعاد من بعضياتهم بكيلومترات طويلة. نمشيو للسؤال الثالث. suggérer deux limites possibles de ce principe. يعني شنو هي الحدود اللي ما يمكنش نستعملوا فيها هذا البرانسيب. دونك غنتعرفوا عليهم. اولا l'absence des fossiles stratigraphiques. دونك غياب المستحاثات الاستراتيغرافية كتمنعنا باش اننا نستعملوا هذا البرانسيب. الثاني la migration spatio-temporelle. دونك هجرة المكانية والزمانية لهاد المستحاثات. دونك الهجرة ديالها من ظروف معينة تكتونات الصفائح اكسترا. دونك وتوجد احداث جيولوجية مكنات من ان هاد المستحاثات كتغير المكان ديالها بشكل غير طبيعي. دونك ça veut dire que les fossiles peuvent quitter leur strat d'origine. بمعنى ان هاد المستحاثات ممكن انها يعني تبعد تكيتي لو سترات دوريجين يعني الصخور الرسوبيه الاصليه اللي كانت متواجده فيها وبالتالي في هذه الحاله لا يمكننا الاعتماد على هذا المبدا. اذا غادي نشوفكم في الجزء الثالث من هذا الدرس. شكرا على التتبع ديالكم. ما تنساوش اذا كان عجبكم الفيديو تخليو لي جيم وتبارطاجيو مع لي زامي ديالكم. كنشكركم على التتبع ديالكم ونشوفكم في الفيديو المقبل ان شاء الله.